الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو مهم جدا للمقاومة الإلكترونية في الجزائر، لكاع الولاد نتاوعنا، كاع الولاد نتاوعنا. راح نهضر معاكم وكيما مداري افهموا مليح واش راني نقول لكم. رانا في وقت خطير خطير جدا، راي كاين واحد الامر خطير خطير جدا. تحلوا ودنيكم مليح وتحلوا مخكم وتجتهدوا très bien وتعرفوا كيفاه تتمشاو وتعرفوا كيفاه للناس اللي راهي تربص بينا. هالايام راهي كاينه امور راهي تمشي في الكواليس وتمشي لبرا. شوف les déclarations تاع نيكولا ساركوزي في تونس ماهيش جات صدفة. عكاشة في مصر هذاك المعلق تانيك ما جاتش صدفة. كاين شي صوالح بزاف تغييرات اللي صرات في هرم السلطة هالايام، نحاو بن داود وكثير من الناس على بالكم ليس صدفة. نحكي لكم برك بلي راهم كاين رجال في الجزائر اللي تهضروا عليه، كاين ناس يقولوا مول السيجار ولا ما على باليش راهم يقولوا، راهم الناس راهي ما تقدرش ترياجي، لانهم راكم على بالكم سمعتوا بالقاعدة الامريكية اللي جات لتونس ماهيش صدفة. والرسالة تاعي ان شاء الله ثاني كيسمعوها النخبة والناس اللي لبرا، كيما جماعة كامل، كيما سليم، كيما سعيد، كيما جماعة كامل، كيما محمد، كيما كاع الشباب. نساو كل المشاكل، صدقوني الفيديو هذه راهي خطيرة جدا، راهي امور الناس راهي حابة تخلطها، ما يهموناش لانهم ما تعرفوهم عندهم الملايين في البنوك العالمية، وعلى بالكم باللي راهم اي مشكلة يهز ويروح، وشكون يدفع الثمن؟ حنا ديما ما يحشيوها لناش. نعطيكم فرد امر طبق صح نتنازلوا. شوف كل الخطط نتاعنا وكل حساباتنا وكل حاجة تاعنا شخصيا نحطوها de côté. الان c'est l'Algérie، واسمعوا كلامي مليح وحذاري حذاري حذاري، نخرج لكم من الاخر. مخترقين كاع الناس حنايا وعلى بالنا واش قاعدين نهضروا، واخترقنا القوى العظمى وعلى بالنا واش يحاكلنا، شيء رهيب جدا. اذا المعادلة الصعبة هي آية الله سبحانه وتعالى، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ما تنساوش الآية هذه. واحد ما يشكك في وطنية الآخر، واحد ما يخون الآخر، كلنا جزائريين وكلنا نحب وطننا وكل واحد يحب وطنه. لكن الآن le mot d'ordre أمر واحد، كاع on est مع العمود الفقري للجزائر وهو جهاز المخابرات الجزائري الذي اللوبيات حابة تحطمه من الداخل ومن الخارج، وراي كامل الناس تربص بينا، وحتى المسؤولين ما يقدروش يرياجيو لانه وكاش ما يعملوا. تعرفوا القوى الخارجية راح تتدخل ويقول لك هم داروا انقلاب وداروا منا، يعني ما كان راي تحرق، راي القوة، راي امور رهيبة جدا. L'essentiel نطلب من خاوتي تحطوا كلش de côté الان الا الجزائر، وحذاري كاع الناس، كاع الناس العمود الفقري تاع الجزائر. نحب 36 مليون جزائري كلنا مخابرات وكلنا العمود الفقري تاع الجزائر والعالم اللي يمشي. الجزائر امانه في اعناقكم، والدينا وجدودنا ماتوا باش نعيشوا حنا حرار وما زالوا يتالبوا فينا، وكاع الناس حاقدين علينا، العالم كامل يتربص بينا. حنا ما نرضاوش للشر حتى الواحد، وكل العالم يريد بنا شر. حنا راهو ربي معانا، واني نوصيكم خاصة المقاومة الإلكترونية، وصيو وبارطاجيو la vidéo، وكما قلت لكم الخلافات هذيك غير خليوها de côté، راهو أمور رهيبة جدا راهي تصرى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأقول قولي هذا وربي راهو شاهد عليا، وراي الجزائر كما قلت لكم راي أمانة في أعناقكم. أما الأعداء نقول لهم بربي إن شاء الله نحن الحق ونحن النور ونحن السلام ونحن الأمن والأمان، وأنتم الظلام والحقد والدمار، واللهم فاشهد اللهم فاشهد اللهم فاشهد. وتحيا الجزائر، الأمانة اللي في أعناقكم.